ناخذ هذا ال example اللي هو example 5.1 من Esposito 7th edition. بتطلع شو عندنا؟ Gear pump. لما قال gear pump ايش هاي نوعها؟ Positive displacement. شو كان عندنا نوع ال gear pumps؟ في كان اربع انواع اذا متذكرين. كان عندنا internal gear pump، external gear pump، وكان عندنا screw pump، وكان عندنا lobe. Okay، بس راح احطهم internal gear، external gear، lobe، كلها انواع من ال gear pumps، categories من ال gear pumps. طيب هاي ال gear pump اذا متذكرين كان عندنا في ال gear pump كان عندنا هذا المسنن Okay ماشي مضبوط، متذكرين هذا؟ وهذا كان مهم لانه هاي الفراغات كانت ايش تعمل؟ كانت تعمل ال fluid. وطلعنا فورمولا اذا متذكرين، اخذنا ال outside diameter هي هذا D out، وكان عندنا كمان هون اذا حطينا خط من هون هذا D in، وهذول الفرق بين هذول الاثنين او الفرق بين المساحة الخارجية والمساحة الداخلية شو كان يعطيني؟ ال ring هذا. بس ال ring انا مش كله عم بعمل، قديش عم بعمل منه بستفيد؟ نصه، بس كان عندي gear هون و gear هون، مضبوط؟ فشو كنا نعمل؟ كنا ناخذ المساحة الخارجية نطرح منها المساحة الداخلية، المساحة الخارجية هي D على 2 تربيع في pi، مضبوط؟ Minus pi D in على 2 تربيع، مضبوط؟ هاي ال area تبعت ال ring مضروبة في نص لكل وحدة، وبعدين مضروبة في 2 للتنتين، بس كان عندي L، مش هيك؟ ليش L؟ لأنه هذه areas مش volume. بدي احول area ل volume، بايش بدي اضربها؟ في ال length، ال length تبعتها. طيب السؤال هلا هون بيسأل بقول أنا عندي 3 inch outside diameter، إذا D out بتساوي 3 انش. هلا تذكروا إنه 1 انش شو بيساوي؟ 25.4 ملم ويساوي 0.0254 متر. Okay؟ في اللتر نعم. 2.5. ايش هي 2.5؟ 2.5 ضربت فيها النص. ليش ضربنا اول شيء بالنص؟ لأن انا عندي منطقة بستفيد منها، منطقة ما بستفيد منها، واعتبرت انه هاي مساوية لهاي مساوية لهاي مساوية لهاي، وبعدين ضربت في 2 لانه عندي وحدة هون ووحدة هون. مش كانوا تنتين يشتغلوا؟ دكتور مش حكينا كمان في D ما بيعمل displace؟ انا ما بعرفش انه اخذها بالهاي او اعتبرها جزء من ال volumetric efficiency، ما بعرف. في بعض هدول هون ما بكونوش بيشتغلوا، هم هدول بيشتغلوا من هناك. I don't know، ما بعرفش اذا كانها مأخوذة ولا لا بالاعتبار، بس احنا مفترضين انها theoretical. نعم. ممكن من ال losses يكون انه الفتحات بتكون زي بعض. ممكن كمان، ممكن صحيح، ممكن يكون عامل واحدة من هدول اكبر من هاي، مش عاملها نفس. طبعا هذه في لها اسباب كمان. لاحظوا هاي المنطقة critical، انه هذا السن حتى ينكسر مش عم بيحميه غير المساحة هاي. فاهمين النقطة هاي من ناحية strength؟ مش shear هون، او اذا كانه compressive او tensile، هذا هون المنطقة هاي critical لانه بتحميها. هي shear في حاله معينة بتكون shear، بس بحاله معينة عماله بحاول يكسرها كسر. طيب D in بتساوي 2 انش، المفروض يعطيني L. قديش اعطاني L؟ 1 انش. اذا هاي pump عرضها 1 انش، بس من الداخل لها dimensions هذول 2 انش و3 انش. هلا ال actual flow rate، اذا هذا Q actual بيساوي 28 gallons per minute، هذول US gallons، وال US gallon بيساوي 3.785 liters، 1 US gallon. متأكد بس من هذا الرقم 3.785. فالجالون الامريكي لما نقول جالون امريكي بيساوي حوالي 4 لتر تقريبا. طبعا هذا بيساوي 3.785 times 10 to the minus 3 cubic meters. هذا الجالون، هذا ال actual، بس هذا بيصير على سرعة دورانيه مقدارها 1800 RPM، وال rated pressure بيكون، ال rated pressure مش محطوط، هذا at rated pressure. اذا هذا هون ال flow اللي بيصير لهاي ال pump، ال flow الفعلي اللي بيصير في هاي ال pump، ايش بستفيد من ال flow الفعلي؟ هذا هون قاسه هو، مسكه ولف هاي، حطها على ال pressure، ليش مهم انه حطها على ال rated pressure كمان؟ عشان نشوف. يعني هاي rated speed وكمان at rated pressure. ليش بهمه انه يحطها كان على rated pressure؟ عشان لا، ليش ال pressure، وجود ال pressure ايش مهم؟ عشان ايش يبين معي؟ ال flexing. ال flexing، تمام، لانه هاي هون Q actual، هذا ال actual flow، فال actual flow اللي بصير at rated pressure، فما بصير اجي افحصها وهي اشوف قديش عملت flow وهي مش under rated pressure. اذا at rated speed rated pressure اعطتني 28 gallons per minute. طيب Q theoretical من وين بدي اجيبها؟ عندي ال volume وال speed. مش هيك؟ مش هاي Q، هذه اي Q؟ هاي هون Q theoretical، مضبوط؟ هيها مضروبة في L، هذا في هذا في هذا مضروبة في L، مين لازم يكون منطقا اكبر طبعا؟ ال theoretical. المفروض theoretical يكون اكبر من ال actual، فاذا حسبت الان هذا وقسمت هذا عليه شو بعطيني؟ بعطيني ال volumetric efficiency، وبعطيني اياها بشكل صحيح لانها قيست على rated pressure، okay؟ اذا مهمتنا سهلة، بس بدنا نحسب ال volumetric efficiency. خلينا اول شيء نطلع Q theoretical، ف Q theoretical بدها تساوي، خلينا نحول هذول، هذه راح تصير 3 في 0.0254، وهاي بتساوي 2 في 0.0254 meters، وهاي 0.0254 meters. اذا هدول الثلاثة هون و L عندي 1000، اذا بتحسبها وبتعمل التحويلات بتطلع Q theoretical تطلع معي بتساوي theoretical flow بيطلع معي انا هون 1.91 233 times 10 to the minus 3 cubic meters. هلا هذه مش per second، مضبوط؟ ايش هذه اللي طلعت معي؟ او انا صرت ضاربها ومطلعها وضاربها في 1000، okay خلينا احنا نحسبها، والله حد يشتغل معي، خلينا نحسبها من هون. حتى هذه مش Q، ايش هذه؟ هذه volume. وشو الوحدات تبعتها لازم تطلع؟ متر cube. متر per، okay؟ VD، نحسب VD. اذا 2 في نص بتروح، بصير عندي pi برا على 4 برا، وهون عندي هذه بتصير 3 3 في 0.0254، وهاي كلها تربيع ناقص 3 ناقص 2 في 0.0254 والكل تربيع، وبعدين هذه مضروبة في 0.0254. قديش هاي بتطلع؟ في حد يقدر يحسب لنا اياها؟ أنا المشكلة ضارب مباشرة بالسرعة. طيب هاي تربيع، اثنين هاي تربيع وهاي تربيع وهاي 2 وهاي 3. بس تربيع لكل شيء دكتور، صح؟ نعم. تربيع للقوس كامل، مش القوس الصغير بس. القوس الكبير، صح؟ تربيع هون المفروض برا يكون القوس الأكبر. لازم اربع هاي واطرح منها هاي مربعة. تربيع، مضبوط مضبوط كلامك، قصدك هاي التربيع هاي هاي كلها مش هيك؟ وهاي التربيع لهاي كلها، يعني 3 3 في هاي تربيع و2 في هاي تربيع. يطلع 4.5 10 قوة minus 3. 4.5 times 10 to the minus 3 cubic meters per revolution. okay؟ نعم. مش لازم اقسم على جوا. هلا انا هون بدي اعمل D diameter على 2 اعطاني radius، ربعت ال radius وضربته في pi، مضبوط، بعطيني area. انا قصدي ال volume كله عشان يكون انه VD. لا دقيقة دقيقة، هلا ما هو انت بدك تشوف شو ال units، بدك حسب ال units، انا هون حسبت per revolution، بدك تحسبها per radian بصير. مش هيك؟ حسب ال unit، حسب ال unit اللي انت حاططها هون. هلا اذا بدك اياها ماشي، اقسم على 2 pi. شو بتطلع؟ اذا قسمنا هذا الرقم على 2 pi واذا بدك تقدر تخليها، هلا احنا بدنا نطلع منها Q. Q ايش بدها تساوي؟ ايش بحتاج حتى احسب Q؟ theoretical. يلا انتوا احكوا لي. Cube per second. ايش بدي؟ ايش انا عندي؟ عندي cubic meters per revolution. ايش بدي احسب الان حتى اطلع cubic meters per second؟ Speed. Speed، تمام. وين ال speed؟ ال RPM. هي 1800 RPM، بس هذه per minute، انا بدي اياها per second، فبدي احط VD واضربها في N RPS. هاي مهمة تنتبهوا عليها، RPS. هلا بنرجع للي انت حكيته على الراديال. دكتور. هلا نعم. بس هاي 6 و4. هاي؟ 4 ونص، لا 6 و4 10 قوة minus 5. هذا الرقم الاصلي. اه انا كنت باخذ 6.4 10 قوة minus 5. Minus 5، okay. وهي شو بتصير هون؟ 1.02 في 10 قوة minus 5. Okay. هلا نحسب هاي، ناخذ هذا الرقم times 10 to the minus 5. هذا ايش وحدته؟ Per revolution، وهاي بدها تصير revolutions per second، بس انا عندي 1800 RPM على 60 بتصير RPS. RPS. Okay، اذا هاي 1800 على 60 شو بتعطيني؟ 30 انا الرقم عندي المفروض يطلع 1.92. 1.92 10 قوة minus 3. تمام، وهاي وحدتها. هلا لو رجعنا للي حكاه ابراهيم، لو انا جيت هون بدي احسب هاي in radians، لكل راديان من هون بدي اضربها، بس بايش بدي اضربها؟ شو بدها تكون وحدة هاي السرعة؟ بدها تصير اوميجا. فبصير عندي كمان Q theoretical بتساوي VD على 2 pi اللي احنا حاسبينها هون، هيها مش هاي VD على 2 pi، بس هاي بدها تصير مضروبة 1800 على 60. شو اعطتني؟ Revolutions per second. احولها radians per second، بايش بدي اضربها؟ هاي بتشبط مع هاي، بيطلع معي نفس الجواب. Okay، لانه هاي ال VD هي نفس ال VD هاي، او بتخلي هاي زي ما هي بتقسمها على 2 pi، وهذا الرقم تضربه في 2 pi، المفروض يطلع معي نفس الرقم. اذا صار عندي، اذا هذا شو بيمثل؟ هذا بيمثل ال flow per second in cubic meters. طب هذا شو كان يمثل؟ Volume displaced. لو هذه لفت ال pump theoretically مش عمليا، لو لفت لفه كاملة راح تزيح لي هاي الكمية اللي هي حوالي 64 سنتيمتر مكعب، ها؟ اذا بدك تحسبها باللتر. طيب وايش احنا بدنا؟ هذا الرقم بدنا نحوله 28 gallons per minute، فبدي اعمل هلا 28 gallons per minute. بدي اول شيء احول من gallon، فواحد US gallon شو بيساوي؟ 3.785 times 10 to the minus 3 cubic meters، هاي unity bracket. وايش كمان؟ Per minute، ال minute وين موجودة؟ تحت، بدنا نحطها، وتحت بدي احط 60 seconds. Minute بتشطب مع minute، gallon شطب مع gallon. قديش بيطلع هذا الرقم؟ 1.77. بيطلع 1.766، مش هيك؟ بيطلع 1.766 times 10 to the minus 3 cubic meters per second. اذا ال volumetric efficiency شو بتساوي؟ بتساوي 1.766 على 1.9123، واللي هو بيطلع 92.3%. Okay؟ هذه بس حسبة ال volume، المشكلة بال volume. في هون انا عندي مشكلة، طبعا لاحظوا هون احنا حسبنا هاي نظريا، بس عمليا لما جينا قسناها طلعت معي 8، فعليا 28 gallons per minute، لكن عمليا ما كانش يجي عندي، او عفوا عمليا عندي 28 بس نظريا عندي الرقم اكبر، ففي خسارة حوالي 8%، خسارة 8% في هذا. ماشي، في اسئلة؟